ممكن ما يعني ما بستطيع أني أعارض الدين. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. سيدة عايدة، شكون اللي يتجرأ ويزيد زوجة ثانية عليها؟ انا معاك.